السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة دزيري وفحل. مع التجربة تاع نهار اليوم راح نخدموها مع عمال النظافة، وين راح نتقمصوا الدور تاع عامل النظافة ونشوفوا واحد كي يكون يهين في عامل النظافة كيفاش تكون ردة الفعل المواطنين. بلا ما نطول معكم، ريحوا معنا دكتور. اي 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 سروالي مكشوف. اسمح لي يا اخو، ماشي بالعاني، اسمح لي. كي جيت انسان فاهم ربي ما يخليك زبال انت. اش راك تسب فيا؟ سروالي نبيعو غالي عليك. اش راك تقول لي هكذا؟ قصتك ماشي بالعاني ولا ما بالعاني؟ اش راك تقول لي هكذا يا؟ قصتك ماشي بالعاني، راك تسب فيا. جيت انسان فاهم ربي ما يخليك زبال. اش راك تقول لي هكذا يا اخو؟ صح، وعلاش يقيس لي سروالي يا اخو؟ سروالي غالي عليه يا اخو. يا اخو قصتو ماشي بالعاني، راك تسب فيا هكذا وتقول لي زبال. يا اخو ربي مانيش نسرق، مانيش نسرق. خلالها ربي اصحاب في الارض. هذا ماشي زبال اخو، هذا ينقي. زبال هذا، زبال كان ما يزبلنيش في سروالي. ماشي بالعاني قصتك يا اخو، راني نقي، راني نقي. ماشي بالعاني قصتك راك تقول لي زبال. فيها عيب عمي. كان جا فاهم، كان جا فاهم ربي ما يخليش زبال. انا قاعد يباني لي في رجلي. انا niveau عليه، انا عندي niveau عليه. عندي niveau عليه هنايا. انا بصح هنا والو. وكيف هنا والو؟ علاش سروالي غالي عليه؟ ماشي بالعاني، ماشي بالعاني، والله ما بالعاني، والله ما بالعاني. كنت مبالي هكذا يا قصتك. خلاص اسكت عليا، خلاص اسكت. اي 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 خباط. شبيك؟ ماشي بالعاني يا اخو، ماشي بالعاني. كنت جيت فاهم راك زبال. ماشي بالعاني يا اخو، والله ما بالعاني. يرحم بابك يا اخو، اسكت خلاص روح عليا. ماشي بالعاني والله ما بالعاني، ما اش راك تسب فيه؟ دوكا راك تبكي ولا وشنو؟ راك تبكي لي؟ انت اللي تقيس، انت اللي قصدي. اش راك تقول لي الزبال يا اخو؟ ماشي بالعاني قصتك والله ما بالعاني. خدمة الرجال واش خدام الرجال؟ كان جا فاهم ما يديرش هكذا. خدمة الزبال، وانت واش تخدم انت؟ واش تخدم؟ انا عندي niveau عليه انايا. واش عندك؟ عندي niveau عليه انايا. واش عندك؟ عندي niveau خير منه انا. انا ما نباليش الناس. ما نباليش الناس انايا. وانا ما نباليش الناس. واش راح تضربني؟ اي خلاص ما نباليش الناس انايا. عيب عليك يا صاحبي. كان جا فاهم ما يديرش هكذا بصح. ما درت له والو يا عمي، والله ما درت له. ماشي فاهم، كان جا فاهم ما يديرش هكذا. صح حقرني. وعلاش حقرني ولا غير حقرني؟ كان باليتني. انت على ما باليتنيش هو بالياني. هو اللي بالياني parce que ربي ما يحقرش. علاش ترميني تحت؟ علاش ترميني؟ هو اللي دنا ليا، هو اللي دنا ليا. هذا يقول لي بغل وحمار. ما قلتلكش حتى قصني، حتى قصني. ماشي هكذا. اش تقول لي حمار؟ حتى قصتو باش بصح ما طبعنيش. علاش تطبع فيا؟ تمشي ناكل قلبك. علاش تاكل قلبك؟ علاش ترميني بصح؟ انا نخدم هاك. ما قلناش علاش نهضر على الخدمة، ربي ما يحقرش. ما يسرقش هذا. اسمع اسمع، هذا ما يسرقش، خبز حلالي. يا اخو هاي شوف منا هنايا كنت واقف هنايا كنت نهضر صح صح هذا عليك. دارها لي جوج خطرات، دارها لي جوج خطرات بصح خدام انا. الله يرضى عليك، ما كاين والو. سيدي يخدم خدمة شريفه. على بالي يخدم خدمة شريفه بصح ما يبالينيش يا اخو. ما كاين والو خويا، ما كاين غير اسمع. ما يلقيتوش الهضرة راني فاهم فيه يا اخو. هذه خدمتك خويا، ربي يعاونك. روح يا خويا روح. هذا يقول لي حمار يا اخو، حمار انا حمار. حمار انا كان ينقي حمار، ما انت حمار. ما كان يرفد في زبل حمار. يا راجل انت راك تنقينا هذو اللي فيه. بصح هو اللي قاس. هو اللي خلاص يا اخو، درت لنا شك داير نشفي باطل. خلاص خلي سيدي يخدم يا زلمة. كيف تيريني يقيس لي؟ خلاص يا اخو يقيس لي في لا روح صافي روح خلاص، حنا ندوروا عليك. روح يا اخو روح روح، عيب عليك هذا. دقيقة دقيقة دقيقة. ولا لا يا واحد جوزي. لا لا ربي يعاونك. والله يعزك. على الشريف قولي توقفي معاه، هذا niveau زبال، هذا هذا ماشي زبال ما يديرش هكذا. قلنا أمه الله يعزك خويا. ها شفتي كيفاه؟ parce que كان جا فاهم، وكان جا فاهم ما يخلقوش ربي زبال. هذا زبال ماشي راجل. قاعد يواسيكم في الطريق هكذا، ماشي بصح زبال ماشي راجل. قبل يدير لك هكذا. لا قبل يقيسك. بصح زبال زبال. لا لا ماشي راجل. لا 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 كان جا زبال. انا ماشي زبال، انا نرفد زبال ماشي زبال انا. اسمح لي يا، اسمح لي ماشي بالعاني، اسمح لي. اسمح لي ياك. بعقلك يا اخو، عباد هذوم جايزين، اش بيك؟ ما شي عندكش بلا. فهمه في الراس، زوج خطات وانت تقيس في الناس. شي بالعاني والله ما بالعاني. كان جيت فاهم ربي ما يخليك زبال، كان جيت فاهم ربي ما يخليك زبال. شي بالعاني والله. الناس branché وين كنت غايس بعيد، واش كنت غايس؟ عندي ماشي. عندك ما normal normal خو normal. علاش يقول لي هكذا؟ او زعل فيك. ماشي زعل فيه، صح كان جا فاهم راهو زبال دوكا. يقيس في الناس، انا قاسني انا واحد. علاه؟ خمم شوية، شوف وين تكنس. او nettoyer. nettoyer وغايس يقيس في الناس. غايس ما فيها والو خو. ها oui. يتغبر في الناس، يتغبر في الناس. ما كاش خلي. شي تقول نطيح عليه دوكا؟ خويا سبحان الله العظيم. قاسك انت، قاسني انا، قاس مرا. ما يقعد غير شي غايس. بالعاني ماشي. يقعد غير غايس. حقا يحقر فيه. الزبال دوكا. لا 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 لا. لا من قبيل حمار دوكا زبال. لا. سم شوية. بركتها بزاف. سم شوية. هو راه واش يخدم. سروالي غالي عليه، سروالي كان بيعه وغالي عليه. هكذا بعد غالي هو سروالك غالي عليه. غالي عليه. كاش من عادية. غالي عليه. والله غالي عليه. دريسه. مال ديك خو. حسنا نقي لك باش ما تطيحيش، باش ما تطيحيش. هيا جوز جوز. مال ديك يما. سروالي اي باش تشوف. حافظ. شي بالعاني، شي بالعاني. ما تخممش نتايا، ما تخممش، تحابس نتايا. وعده ماشي بالعاني، وعده ماشي بالعاني. شي بالعاني والله ما بالعاني. وعده وعده وعده. يا حنا رانا نديرو une expérience sociale، نشوفوا سما واحد عامل نظافة ولا واحد، parce que حنا شفت المجتمع تاعنا عنده نظره ناقصه لهذه الفئة تاع alors هما بلا بهم نضيعوا. هذه اللبسه اللي لابسها. نعم. ما يلبسهاش واحد مولا costume وخدام الرجال سيدهم خويا. فهمت؟ كاينه يا اخو سيده وخدام راجل او يخدم شغل ماشي مليح، ماشي مليحة الحقره ثاني. تماك لك قلبك باينة ماشي مليحة الحقره، سيده وخدام يجي واحد يحقره ماشي مليح. نضربك راح نرميك والله، راح نرميك يا خويا. الحمد لله اليوم كنت فحل algérien وفحل. اخويا صحة رمضانكم. كما شفتوا عامل نظافة في بلادنا هاو حقه، والجزيري هاو حقه اللي يتدخل، صح كان فحل. ما هذه كانت غير تجربه، نتلاقاو في تجربه واحدة اخرى ان شاء الله في عدد جاي. سلام.